مرحبا، اسعد الله مساءكم بكل خير اعزائي المشاهدين والمستمعين. اعتقد ولا على الاكيد انا الانسانة الوحيدة على وجه الارض تصور الحمام. تدرون ليش؟ انا عندي قاعدة، لازم كل واحد فينا يستمتع بكل جزء من اجزاء بيته، وانا هذا الحمام جزء من مملكة في. هلما بنا يا قوم. نقطة وايد مهمة لازم تنتبهون عليه، لا تكثرون من أدوات التنظيف أو أدوات الغسول أو ال peeling أو التقشير. كثر تواجد الأشياء بويوهكم راح تتدودهون ولا راح تغسلون ويوهكم ولا شيء. حطوا الأساسيات، معجون الأسنان والفرشة، السنفرة اليومية أو الأسبوعية، وغسول الوجه. طبعا this is very important، very important. حبة هنا، حبة هنا، حاجب طالع، شعر شيب، بلالا سكالوبة. لازم نفكر بمساحة المكان قبل ما نحط أي شيء فيه. مثل ما شفتوا حمامي وايد صغير، ما أقدر أحط كبتات وأرفف وهوبا لالا سكالوبة. جبت هالكبت وحطيت فيه، يعني نقدر نقول مخزن صغير، بس مخزن صغير ومرتب. شلون؟ طبعا أنا وايد يهمني لون الزرع، لون الخضار. أنا الخضار أتنفس غرام على الخضار. حطيت vase والأشياء اللي أستخدمها يوميا على أول رف. جبت هذيل السلال عمليين معروفين شو الأشياء اللي داخل السلال، ما في داعي أحوس وألوي بالحمام والفرشة والمعجون والما أدري شنو، كل شيء بسلة بروحه. مناشف الإيدين extra، رود الحمام. بالذمة بالذمة بالذمة، كم مرة توهقتوا أنتم بالحمام وماكو roll، مخلص ال roll؟ الاحتياط واجب. ونفس الشيء المناشف. shower عادي، أغراضي هناك، شغلي كله هناك. أخلص من ال shower أقط منشفتي بسلة الغسيل، ونفس الشيء قبل ما أتسبح أقط الأغراض بسلة الغسيل. وايد مهم عقب ما تخلصون الاستحمام والنظافة والتشطيب وقبل ما تنامون بالليل أو تطلعون من الحمام، السلة لازم تفضى. المناشف تجيب الرطوبة، الرطوبة تسوي ريحة بالحمام. أكو ناس تستمتع بقعدة الحمام. أنا عندي أخوي يقعد الحمام يمكن نص ساعة، يقرأ جريدة، يسولف في التليفون، يلعب game. أنا for me أحس إن اللوحات أو المجلات أو الفازات مكملات تجميلية حق أي مكان، سواء كان الحمام، المطبخ، الحوش، فوق السطح. اللوحة هذه هدية من أخي العزيز عبد الله الصعب، وكملت يمها حطيت فازة عادية ترى، ولوت المجلات داخلهم. nice ها؟ حق المرحاض من داخل، حق المرحاض من الخارج، القزاز اللي بالحمام، وأرضيات الحمام. هذيلا ويا بعضهم سحر، واللي أسحر هذا مخلوق العجيب صدق يخلي ريحة الحمام ريحة جزيرة كلها خضار وشير وجوز ولوز وقشطة وفلة. وبكذا خلصت حلقة اليوم من برنامج مملكة في، كان عن الحمام. وأرد أقول لكم إنه لازم كل مكان ببيتكم تستمتعون فيه، ماكو شيء اسمه حمام ضيوف كشخة وحمامنا عادي، لا، كله لازم يكون كشخة. سلملم. وجود الأشياء وايد مهم. تصفطونهم، ها فصحى البتاع غلط طبعا الكلمة، بس أنا عادي، لا هو غلط ما في حاجة جديدة.